La question est calculer f' de x puis étudier la variation de f. f' de x c'est là égale 3x carré moins 2x sur 2. Il y a 2x sur 2 plus 3. Pas de m'chier à dit. Il y a 3x carré moins x plus 3. Étudier la variation de f. Il a besoin d'étudier la variation de f. Il faut d'aimer le tableau de signe de f'. وقت ما بغيت لا فارياسيون ديال واحد لا فونكسيون تنحسب اف بريم وتندير ليتود دو سين ديال اف بريم. الا بغيت ليتود دو سين ديال هاد اف بريم هادي دلتا تفهمنا. غادي نحلوا المعادله 3 x كاري موان x بلس 3 ايغال 0 باش بدلتا بوتي ا بوتي بي بوتي سي. دونك 3 موان 1 3 دلتا هو هذا بي او كاري موان 4 ا سي. دونك اش غادي نديرو موان 1 او كاري موان 4 fois شنو هي ا هي قلنا هي 3 fois سي اللي هي حتى هي 3 تعطينا 1 موان 36 اللي هي خرجت لكم كلكم موان 35. الا كان نيجاتيف ما عندهاش سوليسيون. هادي ما كاينش عدد غنعوضوا في هاد ليكسبرسيون عطينا زيرو. دونك لو سين ديال هاد لا كونتيتي هو لو سين دو ا صافي. اكرام هادشي عرفتي ولا ما عرفتيش؟ شويه هادشي خدمناه في القسم بزاف. فكرتي شويه ولا لا؟ هو زيرو. قلنا اف بريم دو اكس لو سين ديالها قلنا واش هو لو سين ديال ا. الا كانت اف بريم بوزيتيف دونك اف كي تكون لا فارياسيون ديالها علاش لو سين ديال ا هذه قاعده فارياسيون. قلنا الا قال لكم ايتودي لا فارياسيون وماشي دوني الطابلو دو فارياسيون تندير الطابلو دو سين ديال اش ديال اف بريم دو اكس وتنشوف اف بريم دو اكس فين تا بوزيتيف وفين تا نيجاتيف. هنا دائما الي بوزيتيف من موان لافين تا بلس انفين. ها هي لا فارياسيون اون quel que soit x appartient à r. تيبان لك ولا f prime de x لو سين ديالها كي داير بوزيتيف بوزيتيف. الا كانت f prime بوزيتيف f كي تكون لا فارياسيون ديالها ستريكتومون كروسونت ولا كروسونت. الا كانت نيجاتيف f prime de x كانت نيجاتيف باش نقولوا f الي ديكروسون. فاهمين؟ دونك المشكل كامل فين كاينه؟ ما كاينش المشكل في هذا الشيء اللي تنقولوا. المشكل فينا كيفاش نقاد الطابلو د سين هو فين كاين المشكل. وحتى في لا بوزيسيون ريلاتيف فين كاين المشكل؟ ماشي في لي تكنيك في الطابلو د سين. لا كونكافيتي فين كاين المشكل؟ في الطابلو د سين. حيت تعرفوا تحسبوا اف بريم تعرفوا ديروا كلشي. فاهمين؟ on a quel que soit x appartient à r f prime de x est positive alors f est strictement croissante sur R. Ça fait? Maintenant la question 2. La question 2 fait deux questions. Dans la question l'oulania, calculer f seconde, puis montrer que CF admet un point d'inflexion. f seconde gnayash, تيبان لك كلشي يبان ليه. f seconde هي f prime de x تندير لها بريم. ها هو جاتهم. قلنا غنديرو بريم اف بريم دو اكس اللي هي قلنا شحال. امين فينك؟ حلينا الباب يلا صافي. قلنا غادي نحسبوا اف سكوند غنديرو لا ديريفي اللي هي اش بغات تعطينا 2 فوا 3 هي 6 اكس موان 1 3 تمشي بحالها. قال لك مورا بي مونطري كو سي اف ادمي ان بوين دانفليكسيون. وقت ما قال لكم مونطري كو سي اف ادمي ان بوين دانفليكسيون خصكم ديروا الطابلو دو سين ديال اف سكوند. وقت ما قال لك كونكاف كونفكس تندير نفس الحاجه. بغينا الطابلو دو سين ديال اف سكوند هاد لو كا ساهل غادي نديرو ليتود دو سين ديال 6 اكس ناقص 6 ناقص 1. ها هي 6 اكس ناقص 1 ايكال 0 ايكيفالون اش 6 اكس ايكال 1 ايكيفالون اش اكس ايكال 1 sur 6. وغندير الطابلو دو سين في هاد لو كا ما بينش لو سين واضح خصني ضروري ندير الطابلو دو سين ديال اف سكوند. ها هو x f seconde de x moins l'infini plus l'infini 1 sur 6. Elle s'annule. Le signe ديال 6 هو plus moins. قلنا بينا بينو ان f ان السي اف عنده ان بوين دانفليكسيون تنشوف لو سين ديال اف سكوند فين كاين زيرو. ها هو كاين زيرو. اول حاجه خص يكون عندي زيرو. عاد حاجه اخرى خص يكون هذا الزيرو تيفرق لنا ما بين موان او بلس اولا بلس او موان بحال خصنا نهضر نقولها ماشي نقول مونطري كو سي اف ادمي ان بوين دانفليكسيون خصني نقول هذا الهضره. اون هاك تنكتب اون اف سكوند ديالاش 1 sur 6 ايكال شحال 0 et f seconde de x
change De signe. de signe ou la sans signe, bah, j'ai dit plus simple, en 1 sur 6. Ça fait? Donc CF admet un point d'inflexion. Il a قلت جوج الحاجات CF admet un point d'inflexion. هادشي ما صعيبش خصكم تعقلوا عليه. غير واش هو المشكل تمشيو مننا فاهمين وتتنساو هادشي. علاش ما تراجعوش؟ تراجع بزاف فين تحت شجرة الزنبوي. بي قال لك étudier la concavité de CF. إلا بغينا la concavité خصنا لو سين ديال اف سكوند. ديجا درنا واش بغينا نعاودوه؟ لا غنحطو الطابلو دو سين ديريكتومون قدامنا. ها هو راك عارف هادشي الصحراء تتعرق. اكس والله ليش ويلي صف راسنا ما الصد راك عارفه بحال هذاك النهار نقول لهم تينقلوا معايا قال لك تقادت لي الدوبله وسد واش ناخذ الدوبله اخرى نكمل فيها لكن ملي راحت انا ديال الراحات بالي هذا ولا في الطاوله الجامعه الكتابه المسماريه من اسماء اللوحه سميتو تيكتب الكتابه المسماريه عرفتو ها هو كونكافيتي دو سيف صعب انت صعب والله انتم ملي جبتيني برك عارفين الانفليكسيون هنا هنا عندنا كونفكس كونكاف لا كيسيون 3 لي كيسيون جديده ان بتي بو شويه عليكم تجينا لا فارياسيون. لا فارياسيون لا درنا لا فارياسيون ديال اف دابا لا فارياسيون ديال اف بريم يعني خصنا نديرو اف سكوند رد البال لا فاري شوف تصنتو الا بغيت لا فارياسيون ديال شي فونكسيون كيف ما كانت نسميو هاد لا فونكسيون جي. الا بغينا لا فارياسيون ديال جي تنحسبوا جي بريم دو اكس ياك وداكشي اللي خرجنا تنفيه الطابلو د سين. الا اعتبرنا ان جي هي اف بريم دونك شي اف بريم ديال اف بريم هي اف سكوند. دونك الا بغيت لا فارياسيون ديال اف بريم خصني لو سين ديال اف سكوند ديجا عندنا نديرو لي كرواسون دو كرواسون ديجا عندنا صافي فهمتوني. دونك الا بغيت لا فارياسيون ديال اف بريم خصني لو سين ديال اف سكوند. واش فاهمين؟ وي ها هي وبينا نديرو اون الا قالك اتيدي لا فارياسيون ما ديرش طابلو د فارياسيون انا قلتها لك اون ها هو الطابلو د سين ديال اف سكوند نديرو بحال هكا اكس اف سكوند حيت قلنا هي لا ديريفي ديال بريم اييه 1 sur 6 moins l'infini plus l'infini plus moins on a ردوا البال ها لا فارياسيون كنت ندير لها quel que soit x appartient moins l'infini 1 sur 6 اف دو اكس ديكرواسون لا ما تقولش اف دو اكس ديكروسون F seconde. اف سكوند اي نيجاتيف هي الاولى هاد اف اكس الوغ علاش ستريك اوفر ولكن 1 sur 6 عطاتنا زيرو صافي. الوغ اف بريم est décroissante sur h من intervalle موان انفيني بليس انفيني 1 sur 6 هاي على فارياسيون الاولانيه فهمنا. عاوتاني on a quel que soit x appartient 1 sur 6 plus l'infini اكرواسون f seconde شوف باش نقول كرواسونت اولا ديكرواسونت خصني ضروري نبين لا ديريفي ديال لا فونكسيون اللي بغيت ندير لها ليتود ديال لا فارياسيون ضروري خصني لو سين ديال لا فونكسيون ديال لا ديريفي ديال لا فونكسيون اللي بغيت لا فارياسيون ديالها. رسول البال قبل اش قلنا on a f prime de x positive alors f est croissante فهمنا. on a f prime de x négative alors f est décroissante. واش فاهمين؟ قلنا دابا هنايا لا ديريفي نكتب لكم هذه هنايا اف بريم ديال لا ديريفي ديال اف بريم هي اف سكوند باش يبان لكم. دونك الا بغينا حنا لا فارياسيون ديال اف بريم خصنا لو سين ديال اف سكوند. دونك الا كانت اف سكوند موجبه اف بريم كرواسونت الا كانت اف سكوند سالبه يعني صار من الزيرو دونك اف بريم اي ديكرواسونت. واش واضح؟ هاد لا كيسيون ما عمرها تحطات بعد تحطت الله علم. on a quel que soit x قلنا sur l'intervalle 1 sur 6 plus l'infini f prime قلنا positive donc f seconde est positive donc f prime est croissante sur h من l'intervalle 1 sur 6 plus voilà 1 sur 6 plus l'infini. ديك الساعه الا طلبوا لنا طابلو د فارياسيون غادي خصنا ضروري نحسبوا لا ليميت ديال f prime plus l'infini ولا ليميت ديال f prime moins l'infini ونحسبوا f prime ديال 1 sur 6 ضروري سمعتي
يعني ما عطاوش لنا نحسب لا فارياسيون كما قلت ايتودي لا فارياسيون ديال ايتود دو سين ديال اف بريم ونبدا نخرج. وقت ما كانت اف بريم قلنا بوزيتيف اف كرواسون، وقت ما اف بريم نيجاتيف قلنا اف كي تكون ديكرواسون. وحنا سالينا لا سيري الاولى. والله الا تحب نصيفط لكم